صباح الخير والعافية الشباب الطيبين. محل اخونا الطيب عبد المهيمن عنده انواع الحمام. يا ورد تك ب 6000 الحمر، حمر التك على 6، طواير وفحل تك على 6، الزوج ب 12 يسهل لكم ان شاء الله عبد المهيمن، مو اسعار نهائية. لتور حمر كل شيء موجود. باكستانات ابو جاسم زوج ب 10، زوج على 10,000 باكستانيات. ودني الكمرليات زوج ب 15 ابو جاسم، زوج على 15,000، بيعه وحده على 12. بس بحبي، بس هاي طيره شوي بيها كفيه، بس هاي طيره بعد كل بحل، طيره وحده الباقيات بحل. كمرليات ولش عله بسود زوج 15 بين ابو العلم وبين كتفيه. عاش ايدك. اي زوج 15 كله بطيره. شنو ابو العلم معناته؟ يعني تك ابو جاسم، تك كتف ابو العلم. عاش ايدك حبيبي. هنا عندنا بالخانات حمام الخانات، اي زوج ب 15، زوج على 15,000، بيهن صلم وبيهن مكعكلات، زوجين 25، امهات عيون السود، طواير فحل زوجات. عاشت ايدك. رمانيات بيتنجانيات، شاهدوا يا طيبين ويسهل لكم ان شاء الله، مو اسعار نهائية. اخوكم طيب. هلا ابو جاسم عندنا اليوم على ابو السرج. عين ابو جاسم كل الهلا. عيني هلا ابو جاسم عندنا على ابو السرج مضبوط السود، اي زوج ب 15، زوج على 15,000، زوجين ب 25. رفوته سود وعنابر سرة. هذا تكفى حل زايد؟ اي لا طيرته السوداء، يعني طير مزاوي السوداء. عندي مساك وبصاروه تك ب 5000، تك على 5، الزوج ب 10، مساكي وبصاروه. ولايف ذني حبيبي الحباري، احنا نسميه مال الصيد، بزارق وحباري، الشرط مخرج ما شاء الله. تك 6000 دينار، يعني تبيعهن هالموجود، تبيعهن مو لايف. لا مو لايف. انا عاشت ايدك. اي بيش حبيبي الزوج ذني؟ الزوج على 12,000 نهايتهن. طيور حلوات مثل ما تشاهدون، امهات عيون البيض وامهات عيون السود، بيهن صلم، بيهن مكعكلات. شاهدوا يا طيبين، بيهن تك طيره تيديه. وعندنا ابو جاسم عندنا 25 تك تيدي للبيع. اي حبيبي هسه نروح لهن تدلل، لو ما موجودات هناك بالبيت يابا على الاتصال عنده تيديات. يراسلنا على الواتساب ونزل المقطع مالتهم. عاشت ايدك. رقم التليفون موجود بواتساب اخواننا الاعزاء. هنا مشكل يا لوز. هنا التك على 5000، زوج على 5000، تور مال فقره ذني، زوج على 5، وذا شلع على 4 ابو جاسم. على ايش قد حبيبي هنا تك؟ تك 5000، تك على 5 اللي يدور نياشين، تك على 5. حبيب قلبي اي هسه جوناها مال الصيد حمر، اي تك ب 5000، تك على 5 ذني الحمر، تك على 5000. حتى الاشعل الاسود، حتى الاشعل الاسود. وذني الفوق حبيبي ابو جاسم عندك هذا الحني سعره 1 الى 25. جيب حبيب شوفهم اياه عن قرب. بسم الله. تك فحل، تك فحل مال فصيل مال صيد. بيش؟ سعره 20,000. ب 20,000 حني. وذني هنا التك على شيء قديم ابو جاسم، هذا 1 2 3 الهندية وهاي الشمعيه، لين سعر التك 10,000. تك على 10؟ تك على 10. وهاي البسود هاي الشعلة ب 3000. ب 3000 ورد. ابو جاسم غالي، حرك حبيب حرك. الفوق شنو ذني التك على ايش قد؟ 5000، زوج 8 ابو جاسم. عدا الهنداويه، الهنداويه بيش؟ الهنداويه ب 10,000. الهنداويه ب 10 طيره، التور التك على 5، واللي ياخذ له كمية يعني 10 زواج 20 زوج. يختلف السعر ابو جاسم. عاشت ايدك. يعني ساهل له ساهل له. اذا شلع الطير ابو جاسم من 40 فوق زوج ب7، جو ال 40 اذا زوج 8 قفل. طيب انت حبيبي. ابو جاسم وعندنا ذني ولايف ابو جاسم. وذني ولايف، وين الطير هاي؟ هاي ابو جاسم. هاي طيرنا هنا بجسر دياله. هذني طيرنا بجسر دياله. على ايش قد؟ 6 طيور ابو جاسم مال الصيد وضغط كلن ولايف. ايش قد العدد الكلي؟ العدد الكلي تقريبا 50 ابو جاسم. العدد 50. 54. من 50 الى 54. على ايش قد هاي هنا بيعه وحده؟ زوج ب 10 ابو جاسم. بيعه وحده قفل على 10. ذني مخرجات. كذا ولاي. بس 4 بيها ما صيد؟ لو 4 لو 5 طول ما صيد وياها. عاشت ايدك. والطيبين؟ بخير وتدلل. جاسم هاي طيره ما صيد، هاي الكعكله مصبوغه. وبعد وقت طيره واحنا كان مشكولات ونحن اشكالات. تحياتنا لك يا غالي وسوينا زحمة عليك. رحمه تدلل عين ابو جاسم. شلونك حبيبي رسول؟ شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ شلون صحتك؟ بيت ذني اسبانيات. انا ب 45 ابو جاسم. 45,000. ديك ودجاج. ديك ودجاج اسبانيات. شت ايدك يا طيب. مخاليف بعدهن. وهذا الزرع يم اخونا الطيب سامر، عنده ب2000، عنده ب1000، عنده ب3000، عنده ب5000، وجاية هسه مسواق مال الزرع ان شاء الله. اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. انواع الشتلات والازهار اخواننا الاعزاء. هذا المشتل مال سامر الجبوري. ليش البلابل حبيبي؟ جاسم تكب 10 الزوج ب 15. ورده حبيبي رسول، طبعا انا جاي اسوي زحمة عليك. هاي الغنادير على ايش قد؟ جاسم بين ب 40 وبين ب 35 وبين ب 60، كل من وصار. الهاجر مو ذني طيور الحب؟ 35 الزوج ابو جاسم. زوج 35، ذني التراكيب 15,000 الزوج. الزوج على 15,000. هذني حبيبي 15 ابو جاسم. ايضا على 15,000. ذني 15,000 يابا، جميع الالوان يختار بيده حبيبي. ذني ال rainbow. ال rainbow ذني على 30 ابو جاسم. هذني على 30. والكوكتيلات جاسم الزوج ب 50. طيب انت حبيبي. حمام الملكي البيض ابو جاسم ذن مشجرات ب 60 الزوج، ذن الحمر ب 40 الزوج. ورده. فناجس العاديات 12 الزوج ابو جاسم. الزوج على 12,000. طب لنا على الجوال عندك حبيبي. يا الزوج ذني حبيبي؟ بيض ابو جاسم طول الحب من 25 لل 150 ابو جاسم. عاشت ايدك. هذن بالخانات هنا العازلين، هاجر مو rainbow شكري برصاصي، اكو ب 50، اكو ب 25، ب 35، ب 100. هاي طيور الحب مزاويج. شاهد يا طيبين، ذن انجليزيات وتكساس وهاجرمو rainbow شكري برصاصي، حتى بيهن مبيضات اخواننا الاعزاء. مبيضات ابو جاسم. اتصلوا بسامر ما يقصر وياكم. رسول وسامر اخوانكم طيبين. هذني ب 75,000، هذني تكساس، هذني 150,000. زوج على 60، ذني الزوج على 75 اخواننا الاعزاء. انجليزيات. حمام الملكي زوج على 20,000 حمام ملكي، واكيد بمجال اسعار مو نهائية. هاي الفناجز 20 الزوج ابو جاسم. زوج على 20,000 ابو خد الاسود وخد برتقالي جامبو. هاي اسماك الزينة حبيبي جاسم. هذا الزوج مالته ب3، هذا الزوج مالته ب5. ورده. هذني خشنات الزوج على 5، وذني الزوج على 3. محل اخونا الطيب حاتم ابو مصطفى. عين التيديات الشذاري على ايش قد محمد؟ على 18. الزوج على 18,000. جولت ولا جولة ابو جاسم؟ مال مطيار. كلهن ولايف ذني؟ كلهن ولايف، وبين كمنقر، تيديات، علوانيات ابو جاسم. حبيبي ذني الزواجل زوج ب6، 6 و5 بيهن الزوج على 5 وبيهن الزوج على 6. هاي الزواجل. زوج على 8 ابو جاسم. هنا اي تكبر بعد الزوج ب8، حمر، شعله باصفر، بدرنقات، شعله باحمر، شعله باسود. ذني التور زوج على 6 ابو جاسم. زوج على 6 يم حاتم ابو مصطفى. هاي المساكي على ايش قد؟ على 15. هنا الزوج على 15، مساكي وبصاروه. والجو البصاروه ابو جاسم اللي كل لوت ولعب تكب 20 زوج، العفو تكب 10. زوج ب 20. زوج ب 20. زوج ب 20 لوت ولعب. وذني جوا حبيبي الزبيريات. على 25. زوج 25 كوبيات ذني. قنبلة الموسم مفاجأة كلش حلوة. ايش قد عددهن ذني؟ 300 ابو جاسم. العدد 300. قابل للزيادة. على ايش قد؟ على 20، العفو على 10. زوج على 10؟ تك ب5. تك ب5، الزوج ب10. بيه رماني بيه حبري بيه. تك ب5 الزوج ب10. ذني الرصاصيات ابو جاسم. رمانيات، بيتنجانيات، هنادي، باكستانيات، بيهم بصاروه. هاي ب 25 وحدها. هاي لوتو لعبه ب 25,000 وحدها. هذني الزوج على 10. تك ب5. تك ب5، شو يعجبه خليه ياخذ. ليش هاي؟ ب 20,000. دجاجه هراتيه ب 20,000. دجاجه هراتيه ب 20,000. الزوج 15 ذني؟ مكعكلات. ذني مكعكلات، الزوج على 15,000. ولا رافل بصر؟ عين. لا رافل ذني هنا. لا رافل هم ب7 وزوج ب15. زوج 15. هذني العنابر والرخوته. العنابر الرخوته ذني على 25 الزوج. والعنابر 15. زناقي ذني؟ زناقي. ليش؟ ب10. ذني ب10 الزناقي. طيروا فحل زناقي ب10. هنا بيش قلت لي هاي التور؟ تك ب3 الزوج ب6. تك ب3 الزوج ب6. هنا هاي تك ب4 هنا؟ هنا التك ب4 والتك ب5. على ايش قد؟ 25. زوج 25,000. هذا الدجاج العربي الزوج 25,000. رجعهن حبيبي تعبناك. لا لا على 12. هذني الزوج على 12,000. وذني الزوج على 10 العاديات. الهولنديات الزوج على 14,000. 15 تركيبات. تراكيب الزوج على 15. 13. هذني الزوج على 13. والفناجز 10. الزوج على 10,000 الفناجز. ليش الجاوة؟ 20 أبو. جاوة الزوج على 20، والحمام الملكي على 20. على 20، والاحمر لأن العسليات. العسليات ب 25، والرصاصي على 20. كوكتيلات ب 60. كوكتيل ب 60، ذني انتاج عراقي. هذا معروض يمنا 125 وبي مجال. مرزوقين ان شاء الله. حبيبي. بعدها مخلف هذا. هذا صغير. هذا شكري برصاصي هذا. على 20. زوج على 20. مقسم. زوج على 20، طيور حب شكري برصاصي. زوج على 20. ليش الكناريات؟ هذا على التاريخ 45. هو القفص؟ ايوه هو القفص. الدايره طيارة 25 سنة. لان عنده طواير 25، وهذا الفحل 45. عنده هذا فحل سعره 50. على ايش قد حبيبي؟ بلبل التفاح. على 18 تكب 9. تكب 9 الزوج ب 18. بلبل التفاح. بلبل روسي. والبلابل العراقيات. هذا على 10. هذا التك على 10، وهذا على 15. هذا التك ب 15. هاي اقفاص البلابل، اقفاص الحديد، مستلزمات، شو تريدون موجود، الطواره. حتى البيض مال العرب موجود ابو جاسم. حبيبي محمد بيش البيض الدجاج العربي؟ بيض ب1000. هاي المعالف، الطواره، سلات، هذه بيوت المستلزمات، العلاجات، محل حاتم ابو مصطفى. بيض مال التفقيس ابو جاسم، بيضة ب1000. مرزوق ان شاء الله حبيبي ابو جاسم. خدمتك سوينا زحمة عليكم شباب. هاي الاقفاص هم تبيعون بيها؟ ابو جاسم. بيش القفص؟ 6. تسلم يا غالي. حبيبي ابو جاسم. ابو جاسم اقفاص عنده من 6 الى 15,000. ربي يرزقك يا غالي. ابو جاسم. عندنا ابو جاسم القطعة من 1000 لحد 5000. مرزوقين ان شاء الله. هاي المستلزمات كل شيء موجود، حتى علاجات، خلطات مال بلاوي، العلاجات، كالسيوم، كل شيء موجود. ورده محمد سوينا زحمة عليك. لا يكون اشتراك لابو جاسم يتدلل. محل عمار ابو نور اليوم جايب لنا القبش الرملي بيت زوج زوج 25,000. هاي النثية وهذا الفحل، نتايه وفحله، قبش رملي. عاشت ايدك يا طيب. بعد روح ابو جاسم حياك الله. يطير هذا اخواننا الاعزاء، يطير حاله حال الدراج. هذا القبش الرملي زوج على 25. عينه ابو رقيبه على شقد؟ على 15 ابو جاسم. زوج على 15. الفروج الموديلي ابو رقيبه، فيوتشا ودجاجات. الموديلي ابو رقيبه. السمان الملكي الانجليزي على شقد حبيبي؟ على 10. عيني 10,000. زوج على 10,000. طائر السمان ملكي انجليزي حبيبي. بشات على شقد؟ 5 الواحد، زوج ب10. الزوج على 10. هاي البشات. هذني ابو رقيبه 10,000. زوج على 10. والسمان العادي 8. زوج على 8. 4 ب15. 4 ب15 يابا. زوج على ايش قد حبيبي؟ 40,000. زوج على 40. زوجين ب90. بولوني. زوجين ب90. زوجين ب90. زوجين ب80 يصير، مو ب90. 75. 75. زوجين ب75. زوجين ب75. تزيد على العالم لو تنقصوا لك حبيبي، ربي يرزقك. حبيبي. ليش الارانب؟ 15. زوج 15. والهامستر؟ هامستر الزوج على 25 والارانب على 15. الارانب على 15. 40,000. كوجن مفتل ذني ب 40,000. 35 يرهمان. 35 هم يرهمان. ديك ودجاجه. كوجن مفتل. ليش الهنداويات؟ زوج 25. ليش البشه هاي؟ 15,000. بشه ب 15. وهذا الدجاج العربي فديك ودجاجه حلوات يرحم والديك. ديك ودجاجه عربيات. بيت زوج؟ 35,000. هذني ب 35. تعبناك حبيبي. عمار ابو نور الطيب، مشتاقي لك يا غالي. ونعيما نعيما يا ورد. الله يوديك، شلونك عيني؟ فدوى القلب. طيب انت عمار. جاي يتعب، الله يوصلكم. قناتكم وقناة العالم الطيبة. على ايش قد؟ تك ب 40. تك ب 40. بلبل سوري. بيد ذني. تك على 30 المينا. هذني البلابل العراقيات. تك على 20. حمام ملكي رصاصي. رصاصي 15. الاحمر 25. المشجر 35. مرزوقين ان شاء الله. مقنع 50,000. زوج على 50. الامبراطور المقنع الافريقي. هذا الحمام. جاوا الومنيوم 40. زوج على 40. جاوا الومنيوم. وفي مجال يابا يا عمار بن نور اخونا الطيب، رقم تليفونه موجود. ويا فناجس جامبو بيش 15,000. ب 15. وذني حبيبي 10. زوج على 10 فناجس عاديات. طيور الحب الاوروبيات زوج 35. السلام ورحمة الله. هذا الهولندي زوج على 15. ب 13,000. السبع بخاص 30 والالوان على 25 20 على 20 على 30 كل من السعر. وذني الهاجرمو زوج 25. الغنادير الصفر والبيض زوج 45. والبيض البيض على 50، الصفر على 45، الخضر 35 على 35. المقنعات ذني زوج 45. الدرة 115 على 115. الدرة أفريقية. الكوكتيل هذني على 60 والرصاصي؟ الرصاصي على 50، شكري على 60. كناريات تك على 25. والفحل الفول اللي عندك 40 هو القفص، 40 مع القفص. مرزوقين ان شاء الله. يا عمار ابو نور اخونا الطيب، تعالوا له ما يقصر وياكم. استاذ محمد اللي يجي من طرفي الف هلا. زين خابرونا وما يكون خاطركم الا طيب. زين تدللون انتم استاذ محمد. طيب عمار. محل اخونا الطيب احمد صافي سوق جسر دياله. السلام عليكم احمد حبيبي، صباح الخير والعافية، شلون اخبارك؟ ليش ذني الحمر؟ هذني على 20 طواير وفحل، بيعه وحده الزوج على 20,000 طواير وفحل، بيعه وحده الزوج على 20,000 طواير وفحل، حمر حلوات مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء. محل اخونا الطيب احمد صافي. احمد هنا تك على شقد حبيبي؟ هنا اي زوج على 20 الفوق؟ الفوق كحالي وبرص ومساكي. اي تك على 10. بيت ذني طيور الحب حبيبي؟ زوج على 20. وذني اخوي هذني الرينبوات الزوج على 25. وان شاء الله اليوم تتسوق حبيبي، ربي يرزقك يا غالي. هذني البلابل تك على 10,000 هاي البلابل، 4 اقفاص يابا بلابل عراقيات. هذا مال مدائن بغدادي، بغدادي هذا مال سلمان باك مال مدائن. بلابل خشنات بيهم مخاليف وبيهن كبار. هذني كنابك نجفيات البيت ذني، هذني ب30,000. واي الحلال المستلزمات الخلطات، واليوم ان شاء الله يتسوق. ربي يرزقك حبيبي احمد اخوي الطيب. شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ خانات كل شيء موجود حسب الطلب. هاي ليش تطلع هاي الواجهيه؟ هاي 60 وياها صفحة منها وصفحه منها. هذا 70,000، هذا 70، هذا 60. قواك الله اخوي، قواك الله. هذا بالفروق ب 100,000. هذا 100,000 ولو ما متسوق حبيبي. شوفنا الحلال اللي عندك، ربي يرزقك يا غالي. غالي شنو هاي المفاجأة؟ هاي المتابعينك العشاق الازهار يابا بالخدمة، اللي يجي ياخذ هديه ويروح. ابو جاسم ذني 6 ب 5000، 6 3 ب 5000. ورد الصباح، عين البزون، شو تريدون موجود، حتى الصبار. هذني على 2000 ذني الخشنات، وذني 6 ب 5. هذني 6 ب 5 وهذني على 2000. تعالوا الفاضل ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. منورين الشباب طيبين. جاسم هذا على 25، زوج 25,000. هاي طيور الحوض. هذا 15 ابو جاسم. هذني الزوج على 15. هذني طيور حب مال بيت امياتي وياهم بناتهن. قمريات هذني ب 12. حمام قمري، حمام الكريم. لا عندك هاي تك على 5 على المقياس، تك على 5 بصاروه. هذني الزواجل جاسم، ذني الزواجل ب 6000. هذني ب 6 الزواجل، اثنين ب 6. وجاسم هاي خوته، خوته بطويرني. عله هاجل، اثنين هنا بحل، اثنيناتن بحل. ليش التك؟ ابو جاسم التك على 10 ذني، هذني اثنيناتن ب 7000 ابو جاسم. هاي اثنيناتن ب 20 ذني، ذني ب 20. تعبناك فاضل. لا تعبك راحة ابو جاسم. بيت ذني ابو جاسم ذني اثنين ب 7000، ذني ب 7. وذني اخوي ذني اثنين ب 7 ابو جاسم. هذني حبيبي هذني ب 15. هذني على الجد الزوج على 7. هذني الزوج على 7. ولايف ذني؟ كلها ولايف ابو جاسم. الزوج على 7000، بيعه وحده تلقيط ما يقصر وياكم ان شاء الله. ولايف هذني تور ولايف. تور صغار ذني. ابو جاسم ذني على 8 الزوج. زوج على 8. طول صغار مخاليف. ذن امهاتنا ابو جاسم. وذني امهاتن على شقد؟ امهاتنا على 15. امهاتن الزوج على 15. الله وياك عمو بكيف. على شقد؟ على 15. زوج على 15 مخرجات ذني. على المطيار ابو جاسم. فيهن مكعكلات حباري، طيور حلوات، فيهن هنادي. زوج على 15 ابو جاسم. زوج 15000. مستلزمات، خلطات، قفاصه، شو تريدون موجود. طيب فاضل. عيوني انت اهم شيء لا يكون اشتراك يا طيبين. شو وقت مسواقك ان شاء الله؟ ان شاء الله ابو جاسم باكر عقبه. ربي يرزقك يا غالي. الله يبارك فيك، الله يوفقك ابو جاسم.